باروسيا 8. لماذا تدعى العذراء مريم أم الكنيسة؟ يوضح ملف الفيديو الأصلي هو رقم 18، تمت إضافته بعد الحقيقة. هل مريم أم الكنيسة؟ في 3 مارس 2018 قررت الكاردينال سارت باسم البابا فرانسيس الاحتفال بعيد مريم أم الكنيسة يوم الاثنين 50. ماذا يعني هذا العنوان؟ هل علينا أن نقول مرة أخرى لبعض البروتستانت أن الكنيسة تتخطى حدودها، وأن الفادي الوحيد هو الذي يسلب منه الكرامة، أي يسوع المسيح؟ لذا أود أن أوضح في هذا الفيديو الصغير كم هو ملموس إذا كانت مريم أم الكنيسة ليس عنوانا صوفيا هلاميا. إنه ملموس وسنعيشه. أولاً، يخطئ البروتستانت في قولهم إن هذا ليس كتابيا. إنه فداء المسيح ذاته، حيث يظهر أنه كذلك. على سبيل المثال، عندما نقرأ في يوحنا 14:13 ستعمل أعمالا أعظم من تلك التي قمت بها. ولماذا؟ لأن كل ما تطلبه باسمي سأفعله. يمكننا أن نقول لأنفسنا ولكن هنا هو ربما المبالغة. لن نقوم بعمل أعظم منه، لأنه منه يأتي كل شيء. ولكن بالطبع يأتي كل شيء منه. عندما يقول يسوع هذا، فهو ببساطة يوضح كيف وإلى أي مدى سيضعنا في المقدمة، وأن عظمة المسيح هي أنه الأصغر، لأنه يقدم كل أولئك الذين يحييهم. نراه بوضوح شديد على الصليب. فعلها. لقد فعل هذا مع مريم عندما أعطاها الأم ليوحنا التلميذ الذي أحب. لم أقل ليوحنا، ينبغي أن أقول للتلميذ الذي كان يحبه: ها هي أمك. وفي ذلك اليوم جعلها التلميذ ملكا له. من الواضح أن شهادة يسوع هذه في يوحنا الفصل 19 الآية 27 هي كلمة من كلام الله. وهذا شيء جديد. بالنسبة للقرن السادس عشر قرر البروتستانت جعل لها كلمة بشرية، اعتني بأمي، عندما يفترض في نفس الوقت أن هناك إخوة أكبر سنا يجب أن يعتنيوا بها. إنهم لا يرون أنهم يحولون كلمة من كلمة الله وشهادة المسيح إلى كلمة بشرية. لذا فإن هذه التبعية تعني هذا الانحطاط للمسيح أمام أولئك الذين ينزلون أمامه. كيف تتحقق مريم بشكل ملموس لدرجة جعل لها أم الكنيسة؟ هذا يعني التي تعطي الحياة لجميع الذين نالوا الخلاص، كل الأحياء، حواء الجديدة. إنه ملموس، ومن الواضح أنه يبدأ لأنها أطاعت الله تماما، وخضعت تماما لكلمته، من خلال حقيقة أن الله اختارها لتكون أمه عندما يأتي إلى الأرض. هذا هو الفصل الأول. يقول البروتستانت: لا، لقد كانت مجرد رحم. إنهم على حق، لقد كانت مجرد بطن. تم اختيارها أولا لأنها كانت تعمل إرادة الآب، وبالتالي فهي ليست مجرد رحم في عينيه. هي والدة الإله، وقد أحضره شخصها إلى العالم. لذلك يميل البروتستانت إلى التقليل من شأن أمومة مريم هذه. إنه حقا دور مهم. ثم نعلم أن مريم تستمع إلى كل شيء في قلبها. إنها تتأمل فيه وتفهمه تماما، وهذا مهم جدا، لأنه على الصليب يجب أن يمثلنا شخص ما. حقا الصليب هو عهد مختوم. هناك نعم الله الذي يغفر لنا خطايانا، ونعم البشرية التي تقبل هذا الغفران وتتحد مع الله. من كان هناك شخص كان عليه أن يفهم كل شيء، ولم يكن هناك أحد غير مارين. لذلك حتى من خلال هذا الفعل تصبح أمنا لأنها تمثلنا. يمكننا أن نقول لأنفسنا: إنه صوفي لا يهمنا. إنه ليس صوفيا على الإطلاق. سأعطي الآن الآثار الملموسة. عندما يأخذ جين ماري إلى المنزل، يمكننا القول إن ماري ستدربه. إنه شاب يبلغ من العمر 15 إلى 16 عاما، ولهذا السبب يمكن أن يكون عند الصليب. لم يكن لديه لحية لخطر الموت مثل الآخرين. ويمكننا القول أننا إذا قرأنا إنجيل القديس يوحنا، والذي سيكتبه في نهاية حياته حوالي 90 عاما، فهو إنجيل مريم. لماذا باروسيا 8. لماذا تدعى العذراء مريم أم الكنيسة؟ يوضح ملف الفيديو الأصلي هو رقم 18، تمت إضافته بعد الحقيقة. هل مريم أم الكنيسة؟
في 3 مارس 2018 قررت الكاردينال سارة باسم البابا فرانسيس الاحتفال بعيد مريم أم الكنيسة يوم الاثنين 50. ماذا يعني هذا العنوان؟ هل علينا أن نقول مرة أخرى لبعض البروتستانت أن الكنيسة تتخطى حدودها، وأن الفادي الوحيد هو الذي يسلب منه الكرامة، أي يسوع المسيح؟ لذا أود أن أوضح في هذا الفيديو الصغير كم هو ملموس إذا كانت مريم أم الكنيسة ليس عنوانا صوفيا هلاميا. إنه ملموس وسنعيشه. أولاً، يخطئ البروتستانت في قولهم إن هذا ليس كتابيا. إنه فداء المسيح ذاته حيث يظهر أنه كذلك. على سبيل المثال، عندما نقرأ في يوحنا 14:13 ستعمل أعمالا أعظم من تلك التي قمت بها، ولماذا؟ لأن كل ما تطلبه باسمي سأفعله. يمكننا أن نقول لأنفسنا ولكن هنا هو ربما المبالغة. لن نقوم بعمل أعظم منه، لأنه منه يأتي كل شيء. ولكن بالطبع يأتي كل شيء منه. عندما يقول يسوع هذا، فهو ببساطة يوضح كيف، وإلى أي مدى سيضعنا في المقدمة، وأن عظمة المسيح هي أنه الأصغر، لأنه يقدم كل أولئك الذين يحييهم. نراه بوضوح شديد على الصليب. فعلها. لقد فعل هذا مع مريم عندما أعطاها الأم ليوحنا التلميذ الذي أحب. لم أقل ليوحنا، ينبغي أن أقول للتلميذ الذي كان يحبه: ها هي أمك. وفي ذلك اليوم جعلها التلميذ ملكا له. من الواضح أن شهادة يسوع هذه في يوحنا الفصل 19 الآية 27 هي كلمة من كلام الله. وهذا شيء جديد. بالنسبة للقرن السادس عشر قرر البروتستانت جعلها كلمة بشرية، اعتني بأمي، عندما يفترض في نفس الوقت أن هناك إخوة أكبر سنا يجب أن يعتنيوا بها. إنهم لا يرون أنهم يحولون كلمة من كلمة الله وشهادة المسيح إلى كلمة بشرية، لذا فإن هذه التبعية تعني هذا الانحطاط للمسيح أمام أولئك الذين ينزلون أمامه. كيف تتحقق مريم بشكل ملموس لدرجة جعلها أم الكنيسة؟ هذا يعني التي تعطي الحياة لجميع الذين نالوا الخلاص، كل الأحياء، حواء الجديدة. إنه ملموس، ومن الواضح أنه يبدأ لأنها أطاعت الله تماما، وخضعت تماما لكلمته، من خلال حقيقة أن الله اختارها لتكون أمه عندما يأتي إلى الأرض. هذا هو الفصل الأول. يقول البروتستانت: لا، لقد كانت مجرد رحم. إنهم على حق، لقد كانت مجرد بطن. تم اختيارها أولا لأنها كانت تعمل إرادة الآب، وبالتالي فهي ليست مجرد رحم في عينيه. هي والدة الإله، وقد أحضره شخصها إلى العالم. لذلك يميل البروتستانت إلى التقليل